اش غيديروا بهذا الاحصاء؟ الاحصاء خصو يديروا الثروة ديال البلاد فين مشات. هادوك اللي مثلا هاد الثروة السمكيه، جوج بحوره وداك الشيء، فين مشاو فلوسهم؟ فلوس ديال الفوسفات، ديال الذهب، هادو هما اللي خصهم احصاء، خصهم محاسبه. اما الناس باش تحسب فيهم، راه اللي فيهم كافي ومساكين. دخلنا عليك بالله، شنو ندير بشي كور؟ شحال من وفد مشى في هذه الاولمبياد؟ شحال من مليار تخسرت؟ وهذا هو اللي خصهم الاحصاء. فين هي المحاسبه؟ ميدالية واحدة جاية، فين هي المحاسبه؟ راه الا مشاو تطلقوا لهم ما غيبقى حتى شي واحد. بالنسبة حاليا المغرب ما كيبشرش بالخير، لدرجة انت كتشوف المعيشة ولات غاليه، كلشي غلا، ما عندك ساكن تحط يديك، وكان ما فيهاش risque. والله اخويا معاهم، انا قلت لك انا واحد منهم كنت مهاجر، رجعوني غير الوالدين. كنقول كون ما كانش الوالدين ما نرجعش كاع. هذيك هي بلاد المسلمين. اما هنا ونتحاسب على الهضرة اللي كنقول عليها، بلاد ديال الكفرة بالله، حاشا واش يكونوا مسلمين. هادو المسلمين كيقتلوا في خوتهم، هذوك الناس ما كيديروش. راه دوزت البورغ، دوزت الدنمارك، هذوك الناس اللي عندهم واللي ما عندهمش كاملين الدولة فرضها عليهم يعيشوا niveau واحد.